راه عندي فيها 90 مليون. يلا يلا. 404 شحال البيع هاي؟ شحال ولا البيع؟ هذه 404 berline، واه les anciens، واه هذه من وقت الاستقلال، راها مازال راها تخدم، واه 69 matricule. شارك مطور. عطاونا فيها 90 ومازال البيع. هذه الهند القديم، هذه يعرفها الجيل الذهبي، يعرف قيمتها ويعرفها قداش تسوى. واه هذه الهند القديم، هذه حديدها مازال ممتن، ماشي كيما ال matériel اللي راه يدخل دركا fragile. هذه انت تضرب فيها ولا تضرب في حيط ما يصرى ليها والو، blindée. هذه مخدومة مصنوعة صنع فرنساوي، تسمى من الحديد القديم الاول ما مغشوش. واه و 404 راك تشوف فيها. كيقول له ما تنزح. واه هذه حسراه، الناس الاولين يقول لك 404 غير بخيط ولا بسلك وتمشى، ما تغبناك لا في عقبه ولا في واد ولا في حجر، تمشى في كلش. عطاني فيها 90 ومازال ما لحقوليش دراهمي. عطاوني showroom واحدين 90، قال لك بغا نحطوها exposition. لا واه showroom la maison، واه la maison showroom تاع بيجو. واه اللي باغي يحطوها exposition la maison، لقاش ما كاينينش هادو. درك ماذا بيه الوطن القدام يحطوا حاجة هكا ديكور. بركة كاع. بركة نتاعو، هما ال matériel تاعو البيجو. هذه السبع يقول ليها راه linceul، راه فيها linceul السبع بيجو. مازال دراهمي، مازال انا دراهمي 110. اليوم 110 ما بغا. انا دراهمي 110، دراهمي سابقين دراهمه، لقاش انا شاري قبله. شريتها قديمة. شاريها راه قديمة وشريناها من اضرار، وباش خرجناها الناس باني عليها تاع وراتها 15 عام وهي مبلعين عليها، وراها دركا جابتها غير صدفة باش جبناها هنا، غير صدفة، ما دايرين لا بيع لا والو. تباعت فتبارك الله، ما تباعتش نعاود نردها ندخلها ونخلي ما او كان. هذه خاطيها السوق، هذه خاطيها نتاع يطيح السوق ولا ما يطيح السوق، هذه دائما شانها طالع. يطيح ما يطيح. دائما رايتها طالعه. هذه خاطيها السوق، يطيح ولا ما يطيحش خاطي. هذه باش يعاودوا يدخلوا كيفها 404 ولا حاجة ما كايناش. البيجو ما تخافش منه. واه l'auto ما شاء الله ما فيها لا peinture لا والو، l'auto جديدة وكاع ما تباعتش، ما تباعتش، ما تباعتش. كي ما تباعتش نهار 5 juillet نخرجها في عيد الاستقلال، خرجها المناوره حتى هي دير معاهم مناوره، كل شيء خدام. خرجها مناورات. خرجها مناورات وما نبيعهاش و faut voir باطل، وندير بها الكورتيجات باطل وما شاء الله.